السلام عليكم. اليوم إن شاء الله غادي ندير لكم تمارين تدعيمية بالنسبة للسنة الثالثة ثانوي صحاب الباك، سبيسياليتي علوم تجريبية وماتيريال. دونك غادي نبداو بهذا التمرين الأول تاع الكيمياء، ها هو قدامكم باش ديروا كابتور ديكران ولا ديروا زوم ولا بليتو ولا كتبوه. دونك غادي نبداو بيه ونحلوه مع بعض. نبدو بالحل التمرين الأول، كتب لكم الحل هنا. بون هو عندنا المعادلة 2H3O plus H2O2 plus 2E- يعطينا E2 plus 4H2O. دونك جيسبر تكونوا قريتو التمرين. قالك احسب N0E- و N0H2O2. دونك باش نبدو نخرجوا المعطيات الاولى باش يتسهل علينا التمرين. المعطيات شاهية عندنا في المعطيات، عندنا C1 عطينا 4,5 في 10 puissance moins 2 mol sur L. هذا تركيز تاع V1، تركيز تاع V1 اللي هو 100 مليلتر. ومن بعد التركيز تاع V2 تاني 100 مليلتر. C2 تاعه عندنا 6 في 10 puissance moins 2 mol sur L. دونك عندنا هاد المعطيات. عندنا تاع الماء الأكسجيني في C1 و V1، وعندنا تاع اليود البوتاسيوم. هذه هي. كيفاش قالولنا هنا؟ قالولنا بزيادة من حمض الكبريت. دونك باش نحسبو ال N0E- و N0H2O2 شو خصنا نديرو؟ هاي حساب N0E-، حساب N0E-. دونك عندنا C1 وعندنا V1. نبدو بال N0E- est égal 6 في 10 puissance moins 2 fois 100 fois 100 مليلتر. بيسك راها بالمليلتر خصنا نردوها باللتر، نضربوها في 10 puissance moins 3. من بعد N0E-، انا ديجا راني حاسبتها ديجا باينه كي تضربوها في 100 شحال تعطيكم. تولي 6 باردون في 10 puissance moins 3 مول. صايب هنايا بدينا بالإيموا، شو ما طلبوا لينا الإيموا. دونك نخدمو بالمعطيات تاعها. عطاونا C2 هي 6 في 10 puissance moins 2 والحجم تاعها الV2 هو 100 مليلتر. دونك زوج اش قالولنا حساب N0H2O2 تاني غير كيفها نديرو N0 est égal H2O2 est égal C fois V. هنا يسمحولي ما درتلكمش القانون، نديرها لكم في الزاوية وحلا. N0 تاع H2O2 est égal C fois V. فباينة ديجا عندنا المعطيات باينة هادي في هادي. دونك هنا 4,5 في 10 puissance moins 2 fois 100 في 10 puissance moins 3 وكيفها. دونك N0 تعطينا 4,5 في 10 puissance moins 3 مول. هنا جبتنا، هنا حسبنا N0 تاع الإيموا وتاع H2O2. دونك
هنا السؤال الزواج قال لك بين أن شاردة الإيموا في المزيج تمثل المتفاعل المحد. دونك هنايا باش كي يقول لك هاد الكيستيون هادي، كي يقول لك المتفاعل المحد ديريكتومون دير جدول التقدم باش تثبت المتفاعل المحد، باش نديرو نفرض ومن ونجبدو نديرو لي بروبوزيسيون. دونك يليق نديرو جدول التقدم. دونك جدول التقدم هنا دروك عندنا المعادلة الإجمالية. دونك نديرو جدول التقدم لحساب المتفاعل المحد نستعمل جدول التقدم. جسبر راهي بالكم الكتابة باسكو راني نصور وراني نكتب لكم باش تقدروا تشوفوا. هنا نصنعوا جدول التقدم. ها هو هنا التقدم، هنا حالة ابتدائية، هنا حالة ثانوية، هنا حالة نهائية. سمحوا لي هنا حالة ابتدائية، حالة انتقالية، غلط، انتقالية، سمحوا لي. هنا حالة نهائية، حالة انتقالية. هي جسبر الكتبة راه تبان لكم. ونكتبوا المعادلة هنايا 2H3 بلس H2. معادلة جبناها من السوجي صحيح باش تكونوا على بالكم. H2O2 بلس 2I- يعطينا I2 بلس 4H2O. دونك سمحوا لي هنا راني ندير ني مسطاراني والو، مهم ليسونسيال تفهموا هذا مكان. بون هنا هنا تكون بالزيادة، هنا تاني تكون بالزيادة في الحالة النهائية، ماشي في الحالة النهائية في النواتج. سمحوا لي نغلط في الهضرة. بون في الحالة الابتدائية ديجا في المعطيات عندنا 4,5 في 10 بويسونس موان 3. وهنا في الإيموا عطينا في المعطيات 6 في 10 بويسونس موان 3. تاني في الحالة الانتقالية 4,5 في 10 بويسونس موان 3 موان إكس. هنايا 6 في 10 بويسونس موان 3 moins 2 moins 2 x. كاين اللي يقولك هادي 2 منين جبتيها؟ منها هادي هي 2. هاي هنا درنا موان اكس باسكو ما عندناش ما كان والو منها، هذا ما كان. هنا كاين اللي يقولك على درتينا بزيادة الاش 3 بلس والاش 2 دائما تكون بزيادة، هادي هي. دونك في النواتج هنا عندنا 0 وهنا عندنا اكس، هادي هي عندنا 0 وعندنا اكس. دونك هنايا في الحالة النهائية نستعملو الاكس ماكس كيما هادي، بصح ما نديروش موان اكس وحدها، نديرو اكس ماكس باسكو حالة نهائية. دونك نديرو 4,5 في 10 بويسونس موان 3
موان إكس ماكس. هنا نديرو 6 في 10 بويسونس موان 3 موان إكس ماكس. وهنايا نديرو إكس ماكس بس حالة نهائية. هذا مكان. دروك قالك جبد المتفاعل المحيط، اش نديرو نفرض نديرو دي بروبوزيسيون. نفرض ان H2O2 هو المتفاعل المحيط. دونك نخدمو كي يقولك جبت المتفاعل المحيط نخدمو بالمعطيات تاع الحالة النهائية. دونك شنديرو 4,5 في 10 بويسونس موان 3 موان إكس ماكس. نجبدو هاد المعادلة نردوها يتيكال زيرو. طيب من بعد نجبدو الإكس ماكس دو داخلين زعما في الرياضيات 4,5 في 10 بويسونس موان 3 مول. عاود نجي نديرو نفرض أن الإيموا هو المتفاعل المحيط. ثاني نجبدو من الحالة النهائية 6 في 10 بويسونس موان 3 موان 2 إكس ماكس إتيكال زيرو. نجبدو 2 إكس ماكس. هنا ما درتش 2 شفتو غلط نسيتها باسكو 2 قلت لكم عندنا هنايا 2 كي وزن المعادلة تخرج لنا 2. دونك 2 إكس ماكس إتيكال 6 في 10 بويسونس موان 3. دونك هنا بيسك عندنا 6 وهنا عندنا 2 ماشي كيما في الأولى. دونك نخرجو الإكس ماكس نديرو 6 في 10 بويسونس موان 3 سور 2 سمحولي من سور 2 إتيكال جتي 3 في 10 بويسونس موان 3 مول. هذه هي. دونك بيسك تلاقينا النواتج هنا تلاقينا 3 وهنا تلاقينا 4. المتفاعل المحيط هو اللي يجي صغير. ثم شكون المتفاعل المحيط؟ هو الإيموا. إن الإيموا هو المتفاعل المحيط. هذه هي الكيستيون ساجة. هنايا قالك يستنتج كمية المادة الأعظمية ل NE2 ماكس المتشكل في نهاية التفاعل. هنا نديرو استنتاج المادة كمية المادة الأعظمية. قبيلات حوسنا على المتفاعل المحيط. دونك حوسنا وحسبنا تلقينا 3 في 10 بويسونس موان 3. تلقينا 3 في 10 بويسونس موان 3 إكس ماكس إي 2. دونك كمية المادة الأعظمية هي 3 في 10 بويسونس موان 2 3 في 10 بويسونس موان 3 كيما لقيناها قبيله كي درنا جدول التقدم ودرنا نفترض المتفاعل المحيط شكون وكل شيء. هذه غير من تسمع بها قالك استنتاج. دونك غير كي يقولك استنتاج جبدوها من الكيستيون اللي قبلها. دونك هنا عندنا إكس ماكس تاع الإي 2 إتيكال 3 في 10 بويسونس موان 3. هذه هي استنتاج كمية المادة الأعظمية ل NE2 إكس ل NE2 ماكس متشكل في نهاية التفاعل. هنا قالك لمعايرة اليود الناتج نأخذ في العدد حجما في نضعه في حجم مائي بجليد ثم نعايره بسرعة محلول تيوسولفات صوديوم. نتحصل على البيان التالي نلاحظ به مماس عند اللحظة تام.
هذا هو الباين عطاوه لنا في التمرين. دونك قالك لماذا نضعه في الجليد المهشم. لماذا نضعه في الجليد المهشم؟ نضعه لإيقاف التفاعل. هذا مكان نضعه، كتبها لكم هنايا، نضعه في الجليد المهشم لإيقاف التفاعل. إيقاف التفاعل. عشتها. إيقاف التفاعل. يقولك عرف السرعة الحجمية للتفاعل واحسب قيمتها عند اللحظة T1 9 مينوت. هنا قالولنا عند اللحظة T1 تقال 9 مينوت. سما هنايا في البيان هنايا بليتو هنا. كي تحسبوا من 9 مينوت تطلعوا ديروا نقاضي، تخرج لكم هنايا ديروا x1 وتعاود تختاروا نقطة أخرى باش ديروا x2. صحيح، تعاودوا تختاروا نقطة أخرى. هنا ديجا عندنا هنايا خط المماس، ديروا خط المماس كيما هكا. هيا وديروا 9 عندنا 9 مينوت، ديروا x1 تعاود تختاروا نقطة أخرى. باغ اكزومبل هنايا عند 15 مينوت ديروا نقطة أخرى، ولا عند 12 مينوت ديروا نقطة، ديروا x2. هذه دونك غادي نفهمكم حاجة دروك، ما نحلوش لا كيسيون، غادي نفهمكم باش تفهموا كيفاش هذه السرعة الحجمية للتفاعل. دونك ديجا هو قالك عرف. دونك السرعة الحجمية للتفاعل هي سرعة التغير. هي السرعة الحجمية للتفاعل هي سرعة التغير. هذه هي. دونك نديرو في égal 1 على vt fois dx على dt. فيجا هي الأحجام ممكن تعرفوها، و dx هذه dx هي التغيير كما قلت لكم قبيله. ديروا x1 x2. دونك كيفية حساب قيم السرعة الحجمية عند اللحظة T معطاة. صحيح. دونك اولا نديرو تكون بالاسقاط كما وريتكم في المنحنى، بالاسقاط عند اللحظة T. نرسم مماسا عند هذه اللحظة T. هذه أولا. ثانيا نحسب ميل المماس عند هذه اللحظة. كي نديرو نحسبو ميل المماس نديرو دي اكس على دي تي تيغال دي اكس على دي تي تيغال دي اكس على دي تي، اللي هي x2 moins x1 على t2 moins t1. هذه كي تقعدوا تميزوش هذه هي طونجونت.
كي تجبدوها من المنحنى. عندنا اكس ان هاني دايرت لكم هنايا، عندنا الاكس ان، عندنا الاكس ان هي اللي عند 12 مينوت، وعد لا اكس ان عند 9 مينوت، وعندنا اكس 2 عند 12 مينوت. تختاروا كيما تبغوا وديروا طونجونت. هي اكس 2 moins اكس 1 على تي 2 moins تي 1. ثم نضرب القيم على في تي نديروها ماجيسكول تي فوا دي اكس على دي تي. ثم نضرب القيم على في تي فوا دي اكس على دي تي. غندير لكم هنا منحنى ماشي كيما هذاك باش تفهموا غايه. ها هو المنحنى، هذا اكس هنا وهنايا تي. ياك نديرو هنايا، هنا نديرو تي 1، هنا نديرو تي، هنا نديرو تي 2 كيما تبغوا. صحيح. بون هنا كتبت لكم هذا اللي القانون اللي كتبناه بينا. بون هنا دروك يجب البحث عن العلاقة بين تقدم إكس والمقدار الفيزيائي الموجود على محور تراتيب. يجب استعانة بجدول التقدم. شوفوا دائما كي تحصلوا قولوا جدول التقدم هو اللي يساعدكم في كل شيء. باش نعطيها لكم التالي باش تكونوا فاهمين. جيب الاستعانة بجدول التقدم. انا دروك شان نبحثوا على الصورة الحجمية باش نعاود نذكركم باش تتبعوني غاية. دونك من جدول التقدم كان عندنا الان اي 2 تيغال اكس. علاش درنا اكس؟ قلنا خاطر قلنا العلاقة بين التقدم اكس والمقدار الفيزيائي موجود على محور التراتيب. دونك ان اي 2 تيغال اكس est égal ان اي 2 نديرو هكا، نديرو دي ان اي 2 كيما خاطر بدينا بالدي نكملوها بالدي باش تفهموا بها. تكون نستعملوا المعطيات فيها دي، درنا دي اكس على دي تي، نديرو دي ان على تاع اي 2 هذا هناك. دونك هنا الفي انتغال نعاود نكتبوا القانون اللي كتبناه بلا دي اكس على دي تي. دونك الفي انتغال على في تي هي دي ان اي 2 على دي تي. دي ان اي 2 هي 1 على 200 فوا 10 بيسانس موان 3. مين جبنا 200 باش نعاود نذكركم 200 مين جبناها 200 هي V1 زائد V2 100 درناها في 10 بيسانس موان 3 خاطر راها مليلتر ردوها باللتر. هذا مكان فوا والآن من جبناها الآن هي 1 على في تي نتاع القانون فوا 3 في 10 بيسانس موان 3 moins 1,5 في 10 بيسانس موان 3. سمحوا لي هنا مقدنيش البلاص على 15 moins 0.
على 15 موان 0. هادي 15 موان 0 من جبناها من هنا. هاهي لا 15، هادي 15 موان 0. انا راه مخربشه شويه، نكتبها لكم من تحت. هادي 15، هادي موان 0. هاي صحيح 15 موان 0. هاي شفتوها. والمعطيات اللي قبل كي شغل عودنا درنا بيه 3 في 10 بويسونس موان 3. هذيك ديجا صبناها قبيله. موان 1,5 في 10 بويسونس موان 3. دونك صاي فهمتوني شغل جبدنا كلشي منها. درنا 15 عودنا اللي هي 3 في 10 بويسونس موان 3، و 0 اللي هي 1,5 في 10 بويسونس موان 3 اللي هي x2 موان x1 اللي قبيله تهدرنا عليها موان t2 على t1. وتاني 3 في 10 بويسونس موان 3 كيت بحال هكا جبدها من جدول التقدم. ديجا هنايا رانا كلشي رانا جابدينها من جدول التقدم. هذه هي. بون نكملو. قالك احسب قيمتها عند اللحظة t1 تيغال 9 مينوت. t1 عند 9 مينوت، عند 9 مينوت حولي تعطيني v1، تعطيني v1 تيغال 5 في 10 بويسونس موان، هنا غير غلطت، تيغال 5 في 10 بويسونس موان 4 مول 9 fois litre moins 1 fois minute moins 1. بس قالك احسب قيمتها عند اللحظة t1 عند 9 مينوت. سما نجبدوها منها، نجبدو كلشي من الباين من منحنى. دونك نديرو بي عند 18 تعطينا 3 في 10 بويسونس موان 3. كي نديرو الاسقاط نختارو ا 0 تاني 2. دونك v est égal 1 على 200 في 10 puissance moins 3 3 في 10 puissance moins 3 moins 2 في 10 puissance moins 3 على 18 moins 0 تعطينا 2,75 في 10 puissance moins 4 r moins 1 fois minute moins 1. هادو حسبوا مورايا بالك راني غالطة. هادي r moins 1 fois minute moins 1. دونك تبرير. دونك تبرير هي t2 أكبر من t1 v2 أصغر من v1. هذا هو التبرير. كي يقول لك احسب قيمتها ديروا قاعد لي زيتاب هذاك باش ديروا التبرير. ومنه السرعة الحجمية تتناقص مع مرور الزمن. هنا قال لك واذكر عاملين حركيين. رانا جاوبنا على هذه السرعة هل تتناقص أم تتزايد عند t2 أكبر من t1. برر إجابتك من الباهي. هذا هو التبرير. صحيح. هنا اللي قالك أحسب قيمتها عند اللحظة t1. صحيح حسبنا قبيل ودرنا التبرير شغل جاوبنا 2 كيسيون على فوا. أنا سبقت الأحداث مذكرة راني قارية التمرين. دونك اذكر عاملين. السؤال التالي
قالك اذكر عاملان حركيان يمكنان من زيادة السرعة الابتدائية. ديجا تعريف العامل الحركي، نعرفكم العامل الحركي شهو هو حركة سرعة يزيد من سرعة دون أن يغير، يزيد من السرعة دون أن يغير الحالة النهائية للتفاعل. الحالة النهائية للتفاعل هو ثابت إكس ماكس. هذه هي. في درجة الحرارة، أولا درجة الحرارة، ثانيا التراكيز الابتدائية للمتفاعلات، ثالثا الوسيط. هذه هي. هو قال لك عاملين بصح نعطيتكم ثلاثة، هو قال لك طيب غير عاملين بصح نعطيتكم ثلاثة: درجة الحرارة، التراكيز الابتدائية للمتفاعلات، والوسيط. هذا هو، غادي نكتبها لكم هنايا باش تقدروا ديروا. ها هو تعريف العامل الحركي. تعريف العامل الحركي: حركة السرعة يزيد من سرعة دون أن يغير الحالة النهائية للتفاعل ثابت إكس ماكس. قالك اذكر عاملين حركيين. نعطيكم العامل الأول اللي هو درجة الحرارة، العامل الثاني تراكيز الابتدائية للمتفاعلات، العامل الثالث اللي هو الوسيط. هذه هي. دونك رانا كملنا التمرين، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، وان شاء الله تكونوا استفاديتوا معايا. اي واحد ما فهمش حاجه ولا يسقسني في لي كومونتير نجاوبه، يا با سوسي، ماشي بروبليم. وان شاء الله تقبلوا عليا باسكو على بالي بلي كنت نبوجي شويه بالتليفون. ان شاء الله تكونوا شفتوا غايه. دونك ربي ينجحكم، وكما قلت لكم اي حاجه ما تفهموهاش سقسوني نورمال نجاوبكم. دونك السلام عليكم.